السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة أسرع الوصفات. اليوم سأقدم لكم وصفة من الوصفات التي طلبها مني العديد من الإخوة والأخوات، وهي لعلاج الشخير أو التخلص من مشكل الشخير سواء عند الأطفال أو عند الكبار. بالنسبة لهذه الوصفة بسيطة جدا، وهي تساعد في التقليل من هذا المشكل. يعني هذا المشكل له عدة أسباب، منها أول شيء التقدم في السن طبعا، ثانيا التهاب الجيوب الأنفية. إذا كان عندنا التهاب في الجيوب الأنفية ضروري جدا معالجة هذا المشكل الالتهاب، وبعدها تبدأ هذه الظاهرة تخف شيئا فشيئا. أيضا الزيادة في الوزن، السمنة المفرطة أيضا من الأسباب الكبيرة لظهور هذا المشكل وهو الشخير. بالنسبة للوصفة هذه ستقوم بالتقليل من هذا المشكل. يعني هذه الوصفة بسيطة جدا ومفيدة عامة للجسم، يعني ليس لها أي أضرار نهائيا. قبل ما أبدأ في شرح الطريقة، أتمنى منكم أحبائي لايك وشير للفيديو حتى يستفيد أكبر عدد من الناس. أيضا أتمنى من الذين أول مرة يزوروا قناتي يدعموني ويشتركوا فيها ويفعلوا الجرس، وسأحاول دائما إفادتكم بأنجح وأسرع الوصفات، وأكيد أنتظر آراءكم وتعليقاتكم الجميلة. قلت بالنسبة لهذه الوصفة سنحتاج فيها إلى زيت الزيتون. هذه الوصفة فيها مرحلتين، وهناك طرق عدة سأتكلم عنها، ممكن أيضا أنها تفيدكم. يعني قبل النوم نقوم بأخذ ملعقة من زيت الزيتون الطبيعي الأصلي مع ملعقة من العسل، وتؤخذ قبل النوم ولا يؤكل بعدها أي شيء آخر. هذه أول خطوة. الخطوة الثانية أننا نقوم بتسخين قطرات أو كمية قليلة من زيت الزيتون، ونضع قطرات منها على الأنف، يعني على فتحتي الأنف، قطرتين مثلا على الفتحة الأولى وقطرتين على الفتحة الثانية. هذه هي الوصفة الأولى، نداوم عليها مدة من الزمن، يعني ليس لها أي أضرار نهائيا، وأيضا مفيدة للصحة بصفة عامة. أيضا وضعية النوم لها دور في التخفيف من هذا المشكل. هناك وصفة أخرى وهي الثوم، يعني تناول فصين صغيرين من الثوم على الريق، أيضا مفيدة جدا لهذا المشكل، وأيضا مفيدة للجسم بصفة عامة وتساعد في إنقاص الوزن. يعني نأخذ فصين من الثوم ونتناولهما على الريق كل صباح. أكيد يعني لا نقوم بمضغهما، يعني يكون نتناول الفصين كما هما. أيضا الكركم، مشروب الكركم أيضا من الأشياء المفيدة لهذا المشكل. يعني نستخدم وصفة من هذه الوصفات. هذه هي الطريقة، بسيطة وسهلة إن شاء الله تفيدكم. يعني طريقة زيت الزيتون مفيدة للأطفال أيضا وللكبار. يعني إذا شفنا هناك التهابات في الجيوب الأنفية ممكن نسخن. بالنسبة للأطفال نسخن قطرات من زيت الزيتون ونضعهما على الأنفين، فتحتي الأنفين، يعني مفيدة جدا في تسريح تلك المنطقة. هذه هي الوصفة، بسيطة سهلة جدا. أتمنى أن يكون قد أفدتكم ولو بالقليل. أنتظر آراءكم وتعليقاتكم. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.